السلام عليكم، معكم أحمد سرحان من جراف بوكس. في التحديث الأخير لبرنامج أدوبي بريمير تم إضافة ميزة قوية للبرنامج، مكتبة صوتية ضخمة من أدوبي ستوك، جزء منها مجاني وجزء مدفوع، والجزء المجاني فيها في آلاف الأصوات وممكن أنك تستفيد منها في أعمال الموشن جرافيكس أو المونتاج، زي ما موجود عندنا هون في صفحة التحديثات إنه تم إضافة هذه المكتبة للبريمير برو. فخلينا نروح نشوف البريمير كيف ممكن نستفيد من هذه المكتبة الصوتية. حتى توصل لهذه المكتبة الصوتية بدك تروح على نافذة الإسنشال ساوند، إذا ما كانت مبينة عندك في الواجهة فتظهرها من قائمة ويندو إسنشال ساوند، بعدين بتروح على براوز، بتروح مثلا تختار ساوند إفكتس اللي هي المؤثرات الصوتية، وبتلاحظ إنه في عندك هون مجموعة كبيرة من الكاتيجوريز اللي هي التصنيفات لهذه الأصوات، وفي عندك هون الفلترز اللي ممكن من خلالها انك تحدد هل الصوت بدك اياه مجاني او مدفوع. فبتختار مثلا فري، بتختار مدة مثلا الصوت من الفلاتر، مثلا ممكن نكتب هون مثلا اسم تأثير معين مناسب لهذه اللقطة اللي هي مثلا مشهد لمدينة من الأعلى وفيها سيارات وكذا، فممكن نكتب مثلا هون سيتي، وبعدين نحدد من الكاتيجوريز الامبيانس، فبالتالي بيظهر لنا مجموعة من الأصوات. لاحظ حاليا في عندنا 38 صوت مناسبة، فلو اخترنا مثلا هذا الصوت الأول أو الثاني، فمثلا ممكن نختار الصوت الثاني، تمسك الصوت الثاني وبتسحبه للتايم لاين. طبعا راح يعمل له داونلود من أدوبي ستوك فبده شوية وقت، بعد ما يحمل الصوت بصير موجود عندك في التايم لاين، تقدر انك تسمعه. فهذه الميزة قوية جدا ومفيدة في أعمال الموشن جرافيكس أو المونتاج. الأصوات المجانية عددها كبير جدا، يعني لو لغينا هون التحديد عن امبيانس فبتلاحظ انه في عندك أكثر من 11,000 صوت مجاني ممكن انك تستفيد منهم في أعمالك. ويعطيكم العافية.